الراوي هي مسابقة بتحتفل الحقيقة بأنت شايف الأمور إزاي. المرة دي السؤال اتسأل أنت شايف مصر إزاي، فهي بطريقة تانية هي أن أنت بتحكيها إزاي، بتقولها إزاي. الفكرة كلها في جائزة الراوي هو تشجيع الشباب، أن في مخرج كويس تبص تلاقي أن بيعبر عن فيلم كويس أو تمثيلية كويسة، وفي مخرج عظيم اسمه ستيفن سبيلبرج. الفرق بين الاثنين كبير جدا. في ساعة ب10 جنيه وفي ساعة ب10,000 جنيه. الفرق فيها القيمة بتاعة الوقت. يعني في ناس بيهتموا ان هو يخلوا الساعة دي غالية عشان بيفكروك بقيمة الوقت، اللي هي الحاجة الوحيدة اللي لا يمكن تقهر في وقت حياتك. ما تقدريش ان انت عليها، الحاجة الوحيدة. فرق كبير بين ان انت تحكيها ازاي وتقوليها ازاي. هو ده بكل بساطة الاحتفال بالناس دي. السكريبتات مش بس السكريبتات، مش بس سكريبت رايتر، مش بس المخرج، مش بس المنتج، مش بس طبيب الأسنان، مش بس السياسي، مش بس الدكتور، مش بس حاجات كتيرة جدا، إنما هي الإقناع. ودي هي حكاية الإعلام في الآخر. الناس اللي خدت جوائز أقنعتني، ومش أقنعتني أنا بس، هو عبارة عن لجنة هم كلنا الحقيقة مجهود جماعي، وبنيجي بننتخب مين أحسن واحد في المتقدمين. إنما احنا بنيجي بنقول عن قيمة الإقناع. الإقناع ده بحاجات كتيرة جدا. أنت النهاردة لما تقابلي حد بتشوفي شخصيته إيه، بتشوفي بيحكيها إزاي، بيعجبك ليه. يعني بيبقى فيه عبارة عن تقريب للروحين. دمه خفيف، سياسي، مقنع. في الآخر خالص الحقيقة المصداقية هي الحكاية. أهم من كده الجماعة اللي هم الرعاة، اللي هم قدروا إن يخلي حدث زي كده ثانوي إن هو يحصل. يعني هم ده الشكر ليهم الحقيقة كلهم، إن هم يشجعوا رؤية جديدة للمكان العظيم اللي احنا بنحبه اللي هو اسمه مصر.